يا أخي الصوفية عندهم شيوخ ديل فكوا على فرعون ذاته. فرعون قال شنو؟ مش قال أنا ربكم الأعلى؟ تعال شوف شيخ القادرية. القادرية دي طريقة كبيرة زي البطيخة، تابع لها طريقة السمانية، تابع لها طريقة الكباشية، المكاشفية، طريقة بتاعت مين السجمرمات بتاع المكاشفي، بيت المال والدلمين، شيخ الشيكسي ده بتاع البنات بتاع الحنة بيحنن في النسوان، شيخ والله بيحنن في النسوان. عرفتها؟ دي كلهم تبع الطريقة القادرية. بتاع الطريقة القادرية قال أنا، بيتكلم عن نفسه، أنا كنت في العليا، عليا دي فوق، بنور محمد وفي قاب قوسين اجتماع الأحبة. ده قاعد جوا هناك، ربنا ماش قال ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين، ده قال أنا قاعد جوا. والله قال أنا كنت في العليا بنور محمد وفي قاب قوسين اجتماع الأحبة. أنا كنت مع إبراهيم ملقا بناره وما برد النيران إلا بتفلتي. قاعد لما إبراهيم رمى جوا قال أنا قاعد، والنار دي ما اتطفت إلا وكده أنا تفيت. أنا كنت مع نوح أشاهد في الورى بحارا وطوفانا على كف قدرتي. قال وكنت مع يعقوب في غشو عينه وما برئت عيناه إلا بدعوتي. قال أنا كنت مع راعي الذبيحة فداءه وما نزل الكبشان إلا بفتوتي. قال أنا كنت مع موسى عليه السلام. والله أنت موسى الزومة ما تقعد معه، تقعد مع موسى تبليد ولا شنو؟ قال أنا كنت مع موسى مناجاة ربه، قاعد مع موسى. مش ربنا قال وكلم الله موسى تكليما؟ مع إنه الصوفي بيقول ذاته الله ما بيتكلم، الصوفي وذات الصوفي بيقول لك الله ما بيتكلم، وفي نفس الوقت قال أنا كنت مع موسى مناجاة ربه وموسى عصاه من عصاي استمدتي. كويس؟ أنا الواحد الفرد الكبير بذاته، أنا الواصف الموصوف شيخ الطريقة. ده الله ذاته قال وما قلت هذا القول فخرا وإنما أتى الإذن حتى تعرفون حقيقتي. قال طبعا يا جماعة أنا الله لكن بنية صلى عليه ما بفتخر، أنا الله ولا فخر ولا فخر. والله نكشفك لما تتكيف. ده ما نتكلم فيه يا صوفي، ما نتكلم فيه، ونتكلم في منو؟ شارون ما حصل الزول ده، أوباما ما حصل الزول ده، أكثر كافر في العالم ما حصل شيخ القادرية ده. عرفتها؟ والله الذي لا إله غيره. ده التصوف. تقول لي ما يتكلموا في الصوفية؟ قال ائتي بقرآن غير هذا أو بدله. في ناس سمعوا الكلام طبعا، وشو اللي قالوا الناس بيزعلوا كثير. طبعا في السودان هنا لو جيت تتكلم في التوحيد أغلبية الناس بيزعلوا، والله الذي لا إله غيره. أمشي لك كده أقرب جامع يا جماعة السلام عليكم، أسألوا نادوا الله براو وما تنادوا البرعي. إن في شباك فاتح بتطلع بالشباك ولا مركب الباب، والله جد. أغلبية المساجد بيعملوا فيك النظرية دي. لكن في ناس لما شافوا الشغلة دي حارة والشغلة فيها بنيات وشلاليت وعكاكيز وسكاكين وسواطير بتدور مرات عرفتها؟ قالوا أقول لكم حاجة صلوا عليه. الموضوع ده الناس دي كلها موحدة يا مولانا يا، وكلنا سوا فليعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه ولنعمل سويا فيما اتفقنا عليه. ده الإخوان المسلمين جبهجية، جماعة الإخوان المسلمين، تلاميذ حسن البنا المصري، والله ناس الترابي ومين ما عارف حسن مكي وابو بكر عبد الرازق الشفت اللف في الايام دي. عرفتها؟ كلهم ده الباعوا موضوع بدري، قالوا الشغله دي بتجيب بنيات وشلاليت، نعم نايمين من الموضوع ده. عرفتها؟ والله الذي لا اله غيره. فقال ائت بقران غير هذا او بدله. ربنا قال قل ما يكون لي ان ابدله من تلقاء نفسي ان اتبع الا ما يوحى الي. عرفتها؟ فانت عليك بمتابعه النبي عليه الصلاه والسلام، ما بتشتغل براي بتاع دول، ما بتشتغل بانه فلان زعلان ولا ما زعلان من الكلام. عرفتها؟ لانه السلف قالوا ان السنن ووجوه الحق. شو الكلام ده قوي كيف؟ ان السنن ووجوه الحق لتاتي كثيرا على خلاف الراي. تخيل انت عارف الدين ده ما كله بيجيك موافق لهواك. عرفتها؟ يعني ممكن تلقى لك اكثر من حكم في الاسلام في القران الكريم وفي السنه بتختلف مع الراي، مع رايك انت. ان السنن ووجوه الحق لتاتي كثيرا على خلاف الراي فلا يجد المسلمون بدا من اتباعها. عرفتها؟ بتتابعها، مش الكلام عجبك ولا ما عجبك. ونحن الحمد لله تبارك وتعالى بنسلم للقران الكريم، بنسلم للقران الكريم
ولسنة النبي عليه الصلاة والسلام، لأن ربنا عز وجل قال فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.